يا صاح في موطني يوجد ظلم ما لحد، والبعض ظل ما كفر، ظل معتدل ما لحد، ينكتل مثل الورد كل من بقى ما لحد، والشعب فيها الأمر ما حد بقى له. إذن لابد يدور على من يجي ينطيه إذن، يطلع على اللي غزا ويجرب هاي. إذن كل من يقول الشعب سيفه ترى ما لحد. الله. اكو ابو ذيات ملحقه بهذا يقول ابره الجاي مرغم، ابره الجاي، ابره الجاي مرغم، ابره الجاي، ابره الجاي مرغم، ابره الجاي وتنغز بينا ظلت، ابره الجاي اخوي بعيني شفته، ابره الجاي ويا الامريكان دلأهم علي، بعدها بظهر طعناته ولا ثار. زين. وعاتب كل من تنحى ولا ثار، ببلادي خربوا كل شيء ولا ثار، ولا ثار مقرات اصبحت للعسكري. حلو. احسنت.